هلا بكم المستمع الكريم أينما كان، لكم التحية والتقدير. واليوم نسمعكم في قصة الصديق ود يوسف. والصديق ده عنده ليه دايوتا كدي، كان شفتها يومي خسرانة ويومي ندفر فيها وبشتنت بينا، ونسمعكم قلنا فيها شنو وقلت في الدايوتا. سلام شعرانا، الكلام كن كله حقيق، وجيتكم شاكي من الدايوتا قطعت بنزين في الطريق، من العطش خلى طريقنا دقيق، وحباب اخواني اللي بحلوا الزول من كرب الضيق. وصيد الحساني قال من دخشن كبير بفير فوق الوادي، بعرف صوت الدايوتا جات بغادي، صوته كبير ما السمح الهادي، وبشرب الردم جملة ما فرادي. أحمد محمد الفاندي قال الدايوتا الكل الناس في السوق راغبينك، ركوبك هيبة كل الخلوق عارفينك، ليه خذلت اخونا نقول ولا السبب منك، ولا منه ما عباك بنزين وبسط سنك. محمد حماد الحساني قال ناس المرور حالفين علم يلاقوها، والليلة يا صديق باللي صالوا بشتنوها، الصديق بالجبال ناجع بها المنجوها، والليلة الشعر بالكلام ردموها. موسى ودبدوم الحساني قال من دخشن كبير طلقت جمالي، ودقشت بينا واضي ضربت كسرت بلالي. دايوت الخراب يوم يا اخي مبشتنا حالي، من الصباح ببيع خرد في ورشة المنقالي. طه ابراهيم ود مهنا قال جيت من السودان وكمان معرض لي بيها، والصديق يتونس معاي وانبط نور ما فيها. الصديق ماسك الشارع نظيف كمان بغير فيها، ويتونس معاي يقول لي عين الهجوج جريها. محمد زين علي الحساني قال قطع شك دايوتك مقرشة من زمن الجدود، نعب فيها تقول تنكيها مقدود. دايوت الخراب تتكسري وترقد هبود، وزح منها الصديق خلينا نركبها ليك عود، وزح منها الصديق خلينا نركبها ليك عود. تحية لكم الشعراء شاركت في دايوتتنا دي، والتحية للمستمع أينما كان. تقبلوا تحياتي، موسى والدبدوم الحساني.